لله جل جلاله وتقدست أسماؤه، حديث شوق وحنين ومحبة وتعظيم. فالله كلمة عظيمة تهتز لها قلوب المؤمنين والمخبتين، ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. وهو الله الذي خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه، وأديموا ذكره وتعلموا دينه وتفكروا في آلائه، فلا سعادة قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. عباد الله، مجالس العلم وحين تنتهي حلقات القرآن مجالس تشحن فيها القلوب بالإيمان، تشرح فيها الصدور بذكر الرحمن، تتعلم فيها. قال وهربوناني، قالوا لا، قال فكيف لو ربوناني، سار على نهجهم تفاهرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه، وأديموا ذكره وتعلموا دينه.